ربع ساعة تريح وبنحطها على نار خفيفة. اجمالا بشمال وبرمت على كثير ضياع، كل واحد بيسميه على طريقته. اسمها مورقه بعمشيت، اسمها مبرومه بانفي، اسمها ساحب سيرو بشبطين، وهون اسمها محلوله. مبرومه كثير على رواق، مطبوخه كثير على رواق، بيقشروا لاير ورا لاير ورا لاير، حسوا بالسكر جوا دايب مثل الكراميل. بهالبردات منقوشة زعتر. وقفت عند موسى، بتذكر قطعت لعنده من شي 5 سنين بعتقد، ما بعرف، هو صار له 10 سنين هون. وبتذكر العجينة القديش الخفيفة، زعترات قليل، لبنة قليل، قرشة الخيارة، المنقوشة البالانس المضبوطة يعني. هيدي القورمة. العجينة الكتير رقيقة اللي بتقرش قرش. جوا في عنا القوارمة اكيد الهوم ميد، ما في شي بينشرى من السوبر ماركت. اللبنة المسقعة. واو معقول. ملوحتها، الفات اللي بقلبها مش معقول، بتحرك المشاعر يعني في اشياء بتحط الضحكة على الوجه. هيدي شو بدي اقول، مش معقول، مش معقول. بطاطا فندوقك من كل شيء. اي شلون صيف شتري؟ الناس تيجي لعندك على الترويقه بس او كل نهار؟ على الترويقة وعلى الظهر بيجوا، في ناس بيجوا استراحة الأرز. استراحة الأرز. كم سنة صار لك هون؟ صرنا هون 22 سنة بالبلد، صار المحل صرنا 4 سنين، 3 سنين صار. يعني بتستقبليهم ببيتك، هذا مطبخك؟ ايه. رقة مثل الورق. رقة أقل من الورق. فيها تقريبا شي نص ميلة قرشة من برا، من جوا نكزة طرية، بتحسوا بكل طعمة الأرض والضيعة. واو، رائعة رائعة رائعة. هيدا منقوشة الزعتر يلي بارفان تنبلش، يعني ريحتها مش معقول. اسمعوا التكسير. ما عم لاقي تفسير يا نايم. طيب هاي ستة بس بتحط الضحكة على الوجه هيدي المرة، بليز تعالوا لعندها. اكسلنت. اول شيء
منقوشه لمينيموم شخصين. عجينتها كتير مرتاحه، كتير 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 مرتاحه، فعلا مثل واحد هيك حاطط مخديه وعم يرتاح عليها. الجبنه عظيمه، الزعتر عظيمه. هلا عنا هون كم نوع جبنه؟ 7 انواع. 7 انواع جبنه وحار. حار وبصل وبهارات وصوص اللحم. واو اكسبشنال. واخر شيء الزيتون. زيتون، جبنه، مرقه حمراء. فرن كوكو ضروري تجوا عندهم. باي. شي تاني مرة ان شاء الله بشوفكم. مرحبا، بتطعمينا؟ كيفك؟ ماشي الحال. عظيم عظيم. جيت لهون بحلقة تنورين او بحلقة البرمة بلبنان تقريبا من شي 3 سنين، بعدني بتذكر هذا الفرن بغير شكل. اهلا وسهلا، اللي بيجي وبيكون محب اهلا وسهلا فيه. جبنة مع كاتشب؟ مندوق. والله فيني خبرك انه صار لي 5 سنين بصور بعد ولا مرة اكل جبنة مع كاتشب. والله يلا مندوق. هلا دوقي واعطيني. عجينتك حتى لو محمصة طرية كتير. بدك والجبنة تمغط مظبوط. فكرة جيدة جدا. بتزيد حلاوه، بتزيد سويتنس، يعني بتكون عجينه طريه والجبنه مزبوطه، ملوحتها على القد، كاتشب على الوجه، لذيذه الفكره. تاكلوها هيك. الله معكم، موفقين. ما بقدر اقطع حدث جبنه ما قطع عند كلود، يعني صارت مثل كانه يعني عمل لي حاجز. كلود فهيك يعني على السريع صار وحديه بيض غير شكل، شويه قوارمه ومنكفي البرمه. بتعرف برد وبدها شويه دفى. نبلش باهم شيء، تتنفخ لازم تنبرم مزبوط، وكلود بيعملها بقوه، والبيض دائما على فرد ميل، مش يمين شمال يمين شمال، لازم على فرد ميل تما يزنخ. دائما سكين معون، والملحات والبهار والنفس اللي بقلبها توب. كيفك يا خيي؟ منيح؟ كون زادوا نوع، يعني اليوم كانوا 63 اخر مره. نعم. كان لكن 63 نوع، فهون ما بوجع راسي، بيجي بوقف بهالزاويه وبنطر وبصيروا يطلعوا وحده ورا الثانيه، يعني بتطلعوا خالصين ب 6 7 مناقيش، هيدي بتكون بس تقليعه، وبالاخر اهم شيء الحلاوه مع موز وشوكولا بتوقف شعر الراس. خلص رح اخبركم عن قرشه. شفتوا هول الطراف؟ طيب لدرجه انه حطهم اثنين فوق بعضهم، من اروع ما يكون. اذا في توب 10 ديزرتس بلبنان هيدي وحده منهم اكيد. تخيلوا حلاوه شوكولا موز على عجينه كتير رقيقه بتقرش مثل الكريب، وجبنه بالاخر. روعه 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 روعه. هي بتخلص اكسبيرينس على ابو داوود، فرن بجديده، ضروري تجربوا.
عم نحكي عن اروع ما يكون من اهم مناقيش البلد. ليش؟ لان اول شيء قمحه كامله 100%. الطحين فيكم تاكلوه مثل ما هو، تنفخ ترتاح مثل الخبز العادي. الفرق بينه بين الخبز اللبناني والخبز المنقوشي انه هيدا بس عليها جبنه من فوق، جبنه وقوارما شقف بيعملوها بالبيت. شفتوا زيتات الجبنه شقف منا مبروشه، احساس لا يفسر فعلا. اذا بدي احط توب 10 مناقيش بلبنان هيدا وحده منهم. ميشيل ميلاد الموروني. انت برشعين كضاء صغارتها بترتفع عن البحر 250 متر. وهون انت واقف بفرن الضيعه وبنعمل كل انواع المعجنات. اول شيء المنقوشه الطيبه تتكون طيبه، بدها تكون نفسيتك اول شيء طيبه قبل ما تبلش بالعجين. تكون نفسيتك طيبه، ملقوك حلو، كلامك حلو، بعدين بنبلش بالعجينه الطيبه. العجينه الطيبه لها سر بتعرف، ما حدا بيعطي سر مهنته لحدا، هيدي من حيث المبدا. عجينة كتير طرية، كتير رقيقة، مرتاحة مظبوط، كتير واضح الهواء اللي بقلبها. شفنا كيف نفخت بقلب الفرن. برشينة هيدي. الله خليلي قلبك عن جد عزقت ما تجي مني. روعة. الخبزة كتير طرية، كتير رقيقة، كتير خفيفة. زعترات ما في منهم. يعني بدي 4 أشبع. اسمعوا القرش. بتعقد. أقام كراكوزيان قلنا بمرج عيون 35 سنة، بهاي المصلحة قلنا 20 سنة. عم بتعلم مصلحة. بنحاول نعملها مبرومة. اوكي. القشط؟ لا ما تقلبها. ما بقلبها؟ لا لأنه بتبطل تلزق. اوبس. هي المميز. بيطلع لي سكند شانس؟ أكيد. يلا. بجرب اعملها بطريقه البيتزا، فقمت برمتها وحطيت لها طحين من وين ما كان. طلع الصاج غير. بالصاج ممنوع يكون الاطراف سماك عكس البيتزا لانه بتنفخ، وما لازم تنبرم كرمال تضلها تلزق على الصاج. فرح من جوا قمحه كامله، مشان هيك لونها شوي براون، ومن برا اللي شايفينه هون هو طحين ذره يلي بيعطيها هيك قرشه لذيذه، احمرار لذيذ، وبالاخر عكاوي على الوجه. واو، العجينة اللي كتير طرية، كتير خفيفة، أبداً ما فيها قرشة، أبداً ما بتعلق، ما بتحسوا حالكم عم تاكلوا عجين. الجبنة المحلية مزبوط، والزعتر